السلام عليكم. اليوم غنخدمو شويه على الجبر لينيير. دونك غنخدمو هاد ليكزارسيس 4 من هاد لا سيري هادي. هاهي معايا فيليير انفورماتيك الجبر اس 1 او اس تي اف. دونك ليكزارسيس اش تيقول؟ On considère l'application f de R3 vers R2 définie par. Donc شنو عندنا؟ عندنا f de x, y, z هي x moins y z plus 3y. اوكي دونك السؤال الاول شنو طالبين منا؟ قالوا لنا نحسبوا f دو 1 0 0 و f دو 0 1 0 و f دو 0 0 1. دونك f دو 1 0 0 ايكال، يلا باش نعوضوا x باينه نعوضوها بالواحد، y بالزيرو و z بالزيرو. فين نعوضو هنا؟ دونك غتجينا واحد ناقص زيرو واحد، زيرو زائد زيرو زيرو. دابا غنحسبوا f دو 0 1 0. دابا غنعوضو x بالزيرو، y بالواحد و z بالزيرو. دونك هي x ناقص واحد اللي هي زيرو ناقص واحد ناقص واحد، زيرو زائد 3 في واحد اللي هي 3. دابا غنحسبوا f دو 0 0 1. دونك x نعوضوها بالزيرو، y بالزيرو و z بالواحد. دونك زيرو ناقص زيرو هي زيرو، واحد زائد 3 في زيرو هي واحد. نايس، السؤال الاول سهل. السؤال الثاني، montrer que f est une application linéaire. Donc montrons que f est linéaire. دونك هنا شو خصنا نبينو؟ خصنا نبينو ان كيك سوا u v appartient f نبادية من R3 vers R2. Donc appartient à R3. f de u plus v égale à f de u plus f ديال v. هي مكتوبة هنا صافي. وخصنا نبينو ان كيك سوا u appartient à R3 و كيك سوا lambda appartient à R. خصنا نلقاو f de lambda u égale à lambda f de u. بمعنى هاد لامدا اللي كانت لداخل شو وقع خرجت برا. خصنا نبينو هاد جوج شروط ولا نبينو شرط واحد، يعني هاد جوج شروط غنجمعوهم في شرط واحد. شو خصنا نبينو؟ ان كيك سوا u v appartient à R3 و كيك سوا lambda appartient à R. f de u plus lambda v égale à f de u plus lambda à f de u plus lambda f ديال v. دونك تيبقى الاختيار ديالكم. دونك اما تبينوا هاد الجوج هادو ولا تبينوا هاد الوحيده هادي. سي بون. دونك انا غنبين هادي. دونك شنو غناخدو؟ غنكتبو سوا u appartient à R3. دونك u غنكتبو لها شكل x y z حيت كاين في R3. ها هو في R3 3 éléments et v égale x prime y prime z prime appartient à R3. وغناخد lambda et lambda appartient à R. دابا شنو غندير؟ خصني نبين انا f de u plus lambda v égale هادشي هذا. دونك f de u plus lambda v égale à f. شكون هي u؟ هي x y z plus lambda في v. شكون هي v؟ x prime y prime z prime. c'est bon. donc égale f دونك هي x y z بلس هاد لامدا تدخل داخل، تدخل عليهم كاملهم هنا وهنا وهنا. دونك هي لامدا x بريم لامدا y بريم لامدا z بريم.
سي بون ايغال اف. دابا هاد دو فيكتور لا سوم ديالهم كينجمعوا في فيكتور واحد. دونك شنو غندير؟ غندير الاولى زائد الاولى فيرغول، الثانيه زائد الثانيه فيرغول، الثالثه زائد الثالثه. هاد القوس ما عرفتش درتو. اوكي دونك الاولى زائد الاولى اكس زائد لامدا اكس بريم فيرغول y plus lambda y prime z plus lambda z prime. حد هنا مزيان. اوكي دونك نديروها هكا باش تبقى باينه لنا. تريو هنا تلامد بقينا سوا. دونك تساوي دونك ايغال تساوي. دونك شنو غنبينو دابا؟ شنو لقينا هادي هي اكس كبيره هي اللي كاينه هنا ياك، وهادي ايغا كبيره هي هادي، وهادي زد كبيره هي هادي. دونك تساوي شحال قالك تساوي لنا؟ هي اكس كبيره ناقص ايغا كبيره، اكس كبيره هادي كامله ناقص هادي كامله. دونك شنو غنلقاو؟ اكس زائد لامدا اكس بريم ناقص هادي ناقص y ناقص لامدا y بريم فيرغول. دابا زد كبيره زائد 3 في y كبيره، زد كبيره هي هادي، زد بلس لامدا زد بريم بلس 3 فاش مضروبه في y كبيره، y بلس لامدا y بريم. دونك تساوي هي x بلس لامدا x بريم موان y موان لامدا y بريم z بلس لامدا z بريم بلس 3 y بلس 3 لامدا y بريم. صافي واحد هنا واضح. موراها شنو غنديرو؟ تساوي يلا غنكتبها على شكل، غنخليها بفيكتور الاولى هي ماشي مشكل. دونك غنجمع في جهه وحده في قنت اللي فيها الاكس و y و z، وهنا اللي فيها كيفاش نقول لكم كيفاش هتلام ديال العزاز. دونك تطلع معايا حيت دابا عندنا الفيكتور فيه اكس y z و اكس بريم y بريم z بريم. دونك هذوك اللي فيهم اكس y z نجمعوهم في قنيت واحد صافي، واللي فيهم اكس y بريم z بريم في قنيت واحد. دونك ها هي اكس ناقص y بوحدهم زائد اللي فيهم البريم ها هما، ولا كاين شنو كاين هنا لامدا وهنا كاين لامدا نعمل بلامدا اكس بريم موان y بريم. صافي وهنا غندير زد بلس لامدا y بلس اللي فيهم بريم دابا ها هما هادي مع هادي، ولكن انا نعمل بلامدا لامدا زد بريم بلس 3 y بريم. صافي دابا مزيان. دابا غنكتب جوج ديال لي فيكتور ها هما ونفرق اللي فيهم الاكس و زد هنا، واللي فيهم اكس بريم زد اكس بريم بريم زد بريم هنا. دونك هذه فيها اكس ناقص y، هذه فيها البريم غنديها هنا لامدا اكس بريم موان y بريم. دابا جات البلاصه الثانيه زد بلس لامدا y واللي فيها البريم ديال هنا لامدا زد بريم بلس 3 y بريم. اوكي دونك ايغال هذه تتلاحظوا هي اف دو اكس y z بلس هذه خصني نعمل دابا شنو لاحظنا هنا عندنا لامدا هنا ولامدا هنا جوج بلايص. دونك لامدا يمكن نخرجها برا. دونك لامدا عامل اكس بريم موان y بريم z بريم بلس 3 y بريم. دونك تساوي f de x y z بلس لامدا f هذه هي f de x بريم y بريم z بريم. وشكون هي x y z في الاول؟ شنو خديناها هي u،
و x prime y prime z prime هي v. donc هي f de u plus lambda f de v. donc شنو بينا ان f de u plus lambda v ما هي غير f de u plus lambda f de v. donc f est linéaire. donc ندوزو السؤال الثاني. question 2. Déterminer lequel de f et image de f et préciser leur dimension. ok, lequel de f. شنو هو الكير؟ الكير de f هو l'ensemble ديال les éléments اللي appartiennent le départ x y z appartiennent R3 اللي تيحقوا لنا ان l'image ديالهم par l'application f égale le vecteur nul في 0 0. علاش كتبت هنا هي 0 0 حيت عندنا R2 دونك نكتب 0 0. كنت عندنا R3 نكتب 0 0 0. اوكي دونك على حسب l'espace d'arrivée. اوكي دونك باش نلقى هذا الكير شكون هو ناخذ واحد ليليمون x y z appartient للكير. دونك حاجه عاديه راه ايكيفالون انه خصو يحق لنا ان ليماج ديالو خص يساوي لنا 0 0. دونك x y z égale à 0 0. دونك si et seulement si شكون هي f de x y z هي x moins y و z plus 3 y حتى تساوي لنا 0 0. شنو تعني هذه؟ تعني ان هاد الاولى تتساوي الاولى والثانيه تتساوي الثانيه. دونك سي سولمون سي حنا لقينا واحد لو سيستيم اللي هو x ناقص y تتساوي لنا 0 و z plus 3 y تتساوي لنا حتى هي 0. دونك اوتوماتيكمون شنو غنلقاو ان x تتساوي لنا y وان z تتساوي لنا ديال هنا ناقص 3 y. سي بون. اذا شكون هي الكير؟ اذا شنو هو الكير؟ الكير دو اف شو قلنا فيه لي زيليمون اكس y z. دونك اكس شكون لقيناها هي y و y بيان سور هي نفسها y هي y و z شكون هي moins 3y. دونك tel que y appartient à r. علاش؟ حيت الكير دو اف هما فيهم لي زيليمون اكس y z تيحقوا لنا هادو. ملي مشينا بسطنا لقينا هاد لي زيليمون واش تيحقوا ان اكس تساوي لنا y. دونك غنعوض اكس بالاي و y تساوي لنا y دونك غنخليها في بلاصتها و z تساوي لنا ناقص 3 y. دونك هذا تيساوي لنا لو فيكت ديالاش ديال 1 1 moins 3. كيفاش درت لها هنا انتبهوا معايا هذه راه تتساوي لنا. دونك الا جيت نعمل هنا باي شنو غنلقى y عامل اش 1 1 moins 3 tel que y appartient à r. هذه تتكتب على شكل فيكت 1 1 moins 3 c'est-à-dire ان الكير راه انجونطري بار لو فيكتور 1 1 moins 3 c'est-à-dire ان اي اليمون كاين في الكير تيتكتب على شكل الفا واحد العدد مضروب في واحد واحد ناقص 3. دونك احنا لقينا لو كير. préciser leur dimension. الكير من هاد لو فيكت شحال فيه من اليمون واحد. اذا ديمونسيون ديال الكير دو اف ايغال ا 1. علاش؟ حيت هاد الكير تيتكتب على شكل فيكتور ديال واحد ليماج ديال فيكت ديال واحد الفامي ديال من famille qui est génératrice est libre. Donc 1 1 moins 3 راه c'est une base de kel de f. donc dimension ديال kel de f هو نفسو dimension ديال هاد l'élément هاد لا famille هادي تكون un seul élément donc égal à 1. ok donc et image de f. دابا غنشوفوا l'image de f.
اوه هنا مزيان، هنا تبعوا معايا. هنا كاينه واحد القاعده اش تقول لك. الا كانت عندنا واحد لا فامي او 1 او 2 او 3 او تال ما عارف جو سي با. دونك هذه ديال الديبار ار 3 دو ديمونسيون 3، دونك تكون او 1 او 2 او 3. اون فامي جينيراتريس ديال من ديال الديبار او. دابا تخيلوا معايا اف هي او vers F. Il est quand E1, E2, E3 est une famille génératrice de E ديال هادي. Alors شو تلقاو ان لا فامي F ديال E1 و F ديال E2 و F ديال E3، يعني لي زيماج ديال هادو راه حتى هي جينيراتريس ديال من دو F. مزيان. ولكن مع الاسف هاد القاعده ما صالحاش ديما. نو نو نو، صالحه الا كانت هاد اف ا كونديسيون تكون هاد اف سورجيكتيف. دونك نعاودو تقول الا كانت عندنا اف من او فيغ اف تيل كو اف سورجيكتيف، الوغ هاد لا فامي جينيراتريس الا كانت هادي لا فامي جينيراتريس دو او، الوغ لي زيماج ديالهم تيكونوا اون فامي جينيراتريس دو اف. سي بون هنا مزيان نايس. دونك حنا ما عندناش اف سورجيكتيف. بون شو غنديرو؟ تابع معايا. حنا شو طالبين منا؟ طالبين اصلا الايماج دو اف. دونك حنا لابليكاسيون عندنا منين جايه؟ من اف vers R3 vers image de F. هذه ديما راها سورجيكتيف بصفة عامة. F من E vers الإيماج دو F ديما راها سورجيكتيف. إذا إلا لقينا واحد لا فامي جينيراتريس ديال ديبار، راه ليماج ديالها تتكون فامي جينيراتريس ديال من؟ ديال الإيماج. بمعنى ان الايماج دو اف ديما ايغال لا فيكتور ديال لي زيماج ديال لا فامي جينيراتريس ديال من؟ ديال ديبار. اوكي، مثلا الا كانت عندنا او 1 او 2 او 3 غتكون هنا اف دو او 1 اف دو او 2 اف ديال او 3. سي بون. دونك داكشي اللي غنستعمل دابا انا هنا. شنو عندنا؟ قال لك مونطرون ديتيرميني الايماج دو اف. سي با واش يبان هادشي مزيان. دونك الايماج دو اف، دونك تلاحظوها بعدا هادي. لاحظوا معايا هاد الواحد 1 0 0 0 1 0 0 0 1 باش يذكركم بالفامي باز ديال من؟ ديال ار 3. هيا دونك لاحظوا معايا هاد لا فامي هادي 1 0 0 راه معروفه، و 0 1 0 و 0 0 1 هادي راه est une base de R3. Donc en particulier c'est une famille génératrice. ديال من؟ de R3. C'est bon. Donc نكتب لهم on a. Donc بما ان f من R3 faire image de f ديما سورجيكتيف، دونك الصور ديال هادو لي زيماج ديال هاد 1 0 0 و f de 0 1 0 و f de 0 0 1 est une famille génératrice ديال من؟ ماشي نعاود، راه ماشي ديال R2، ماشي ديال ليسباس d'arrivée، هي ديال image de f. بيان سور هادشي تيقول ان الايماج شو يعني هادشي؟ ان الايماج دو اف هي الفيكتور. مثلا نقولوا هذه في فامي جينيراتريس، بمعنى ان اي اليمون كاين في الايماج دو اف تيتكتب على شكل كومبينيزون لينيير ديال هاد لي فيكتور، بمعنى ايغال لو فيكتور ديال اف 1 0 0 اف 0 1 0 و اف دو 0 0 1.
سي بون دونك ايغال افيك شحال هي اف دو 1 0 0 اوكي اف دو 1 0 0 حسنا قبيله لقينا اف دو 1 0 0 هي 1 0 و اف دو 0 1 0 لقيناها هي موان 3 ولقينا اف دو 0 0 1 هي 0 مزيان سي بون. ولكن هنا لاحظوا معايا لقينا الديمونسيون ديال الكير شحال يساوي لنا واحد. اذا كنا نستنتجوا ان الديمونسيون ديال الايماج هو جوج. سي بون هنا غنكونوا استعملنا بيان سور باش حسبتها استعملت التيوريم ديال لو رون. بون دونك هنا الا بات لنا انها جوج دونك راه هاد الفيكتور خصو تكون هي دو زيليمون دو فيكتور واحد فيهم اللي تكتب على شكل كومبينيزون لينيير. شكون هو هذا غنكتب له اور موان 3 ايغال. لاحظوا معايا هذا موان 3 راه هو 3 مضروبه فاش في 0 1 موان 1 0. شوف هي هذيك هي هذيك غنشوفوا معايا. دونك الا نشرنا هذه شوف غتجي 3 ناقص 1 3 في 0 بليتو 3 في 0 0 ناقص 1 هي ناقص 1 3 في 1 1 ناقص 0 هي 3. دونك ناقص 1 3 تيتكتب على شكل كومبينيزون لينيير ديال من ديال 0 1 و 1 0 مي نكتب لها مي alors image de f égale avec ديالاش ديال 1 0 هذا غيمشي اي 0 سي بون حيت واحد فيهم تيتكتب على شكل كومبينيزون لينيير ديال لي زوتر. اوكي احنا لقينا الايماج دابا نحسبوا اي بريسيزي لور ديمونسيون. ديمونسيون ديال الايماج ديمونسيون ديال الايماج اللي هو لو رون. حنا غنستعملوا هذا التيوريم ديال لو رون دو اللي قلت قبيله هي شفويا. ها نعاود هنا تيوريم دو رون. شنو تيقول لك ان الديمونسيون ديال الديبار R3 égale à dimension toujours égale dimension de l'équerre plus dimension de l'image. C'est bon. شحال dimension de R3 هو 3 dimension de l'équerre صبنا قبيله هو 1 plus dimension ديال l'image. C'est bon. Donc dimension ديال l'image de F égale 3 moins 1 égale à 2. داكشي باش انا لاحظت من الديبار ان خصهم يبقاو لنا هي دو فيكتور بمعنى وحده خصها تكتب على شكل كومبينيزون لينيير. ما جبتهاش من راسي هكاك حيت راني حسبت ليماج دو ديمونسيون ديال الايماج دو اف وبانت لي انه ايغال 2. كاين بامكاننا نحسبوه هو الاول عاد نبينو عاد نلقاو الايماج دو اف. المهم اللي سبقنا هو هذاك. سي بون دونك ندوزو للسؤال اخر سؤال 4. دونك l'exercice صبا نشوف هادشي كي داير. l'exercice 4 on déduire que f est surjectif et non injectif. بيان ساهل هادشي. اوكي باش نبينو انها surjectif f est surjectif donc montrons que f est surjectif. تابع ملي تكون اف عندك لينيير ابليكاسيون لينيير ساهل باش نبينوها انها سيرجيكتيف او نون سيرجيكتيف. شو طالبين منا ان الى لقينا الديمونسيون ديال الايماج دو اف هي نفسها الديمونسيون ديال ليسباس داريفي اللي هو ار اس 2 الى لقيناهم نفس متساويين تنقولوا ان اف اي سيرجيكتيف. دونك حنا حسبنا ديمونسيون ديال ار 2 شحال عندنا on a dimension دابا ديال القاعده اللي غنطبقوا on a dimension ديال R2 شحال تساوي لنا جوج و dimension ديال الايماج دو F شحال لقيناها جوج وجوج تساوي جوج. اذا dimension ديال R2 égale à dimension
ديال الايماج دو اف. c'est-à-dire هما عندهم نفس الديمونسيون et on sait que l'image de f ديما inclus في l'espace d'arrivée plutôt l'espace ياك d'arrivée. ايوا ثقي في نفسك ايمان. R2 يلا شنو عندنا هنا؟ عندنا ensemble inclus في واحد l'ensemble ياك au même temps عندهم نفس les dimensions automatiquement راهم تساويين. ce qui montre que f est surjectif. سوري تلامذي العزاز راني خطأت في واحد الحاجه هذه. f surjectif تعنيش عند ديمونسيون ان الايماج تساوي r2. باش نبين ان الايماج تساوي r2 ديجا حنا تنعرفوا ان الايماج انكلو في r2. دونك هذه كاينه في هذه. دونك الا بينت ان لي زيليمون ديال هذه نفس الاعداد لي زيليمون ديال هذه هما نفسهم اللي كاينين هنا دونك راه كاينه واحد ليغاليتي. دونك هي سوبجيكتيف. دابا غنبينوا انها نو انجكتيف. نو انجكتيف سيرينتينا الله نو انجكتيف. دونك باش نبينوا ان اف انجكتيف شنو خصني نبين؟ دونك راه سي سولمون سي باش تكون اف انجكتيف بيان سور الا كانت اف ابليكاسيون لينيير تتكون اف لينيير بلس تكون الكير دو اف réduit à l'élément nul ديال R2 اللي هو 0 0. دونك خص يكون الكير ايكال 0 و اف اي لينيير. بيان سور اف راه عندنا لينيير بالحق. الكير ما لقيناش هو 0 0 مع الاسف. شحال لقينا الكير قبيلات؟ اين انت ايها الكير؟ اييه لقينا الكير هو الفيكت ديال 1 1 3 بيان سور ماشي 0 0. دونك شنو غنكتبوا؟ بويسك دونك غنجاوب على السؤال بويس الكير دو اف ديفيرون ديال ليليمون 0 0 ديال لونسومبل 0 0 alors f n'est pas injectif. حيت باش يكون انجكتيف خصو يكون لينيير والكير ريدوي على ليليمون 0 0.